السلام عليكم. درس جديد، الحالة الاجتماعية باللهجة المغربية مقابل اللغة الإنجليزية. نبدأ بسم الله. لا تنسوا subscribe. Are you married؟ واش مزوج؟ واش مزوج او لا؟ واش انت مزوج؟ واش مزوج؟ Are you single؟ واش انت ما مزوج؟ واش انت ما مزوج؟ واش انت ما مزوج؟ ما مزوج. Are you engaged؟ واش انت مخطوب او خاطب؟ واش انت مخطوب او خاطب؟ واش انت مخطوب؟ واش انت خاطب؟ Are you divorced؟ واش انت مطلق؟ واش انت مطلق؟ واش انت مطلق؟ واش انت مطلق؟ Excuse me, can I ask you a questions؟ اسمح لي نقدر نسولك واحد السؤال. اسمح لي نقدر نسولك واحد السؤال. اسمح لي نقدر نسولك واحد السؤال. Can I pay by card or cash؟ واش يمكن لي نخلص ب carte guichet او لا كاش؟ واش يمكن لي نخلص ب carte guichet او لا كاش؟ Can I have a bag please؟ واش نقدر ناخد بلاستيكة عافاك؟ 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 شكرا على المشاهدة ولا تنسوا ال subscribe. إلى اللقاء.